صباح الخير وصباح التيسير. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ شوفوا، انا اليوم بدلت الروتين. مولفه نمشي معاهم نطيب للخدامه، هاد النهار جلست، ولكن غير جلست مؤقتا. غادي غير نعمر الماء خيتي وغادي نتبعهم. شوفوا، تبارك الله ما شاء الله. غادي نعمر الماء وغادي نتبعهم. اليوم قالوا لي عمري الماء عاد اجي. شفتوا؟ يلا ديري انتي في البرويطه. ها هكاك. شفتوا؟ راه السياره. دابا نعمرو الماء. قالت لك هي جاتها ثقيله، بلا ما دير فيها الباطي جاتها ثقيله. هز اختي، دير العضلات. تحبي غير اجي وكوني عروبيه. ها تحياتنا للعربيات، ما يقد عليهم غالي يقول لهمش راسهم. ها شفتوا هذا الروتين ديال العربيه؟ اول حاجة خصكم تعمروا الماء. ضروري. ضروري المياه. هذيك فيها الزيت. صافي يا عمرات. شفتوا الربح؟ قليل صاحبتي. لو نجي كاع نسيت ما غسلتوش. شوفي الماء ديال الطاقة سخون، ما باردش كيما الساقيه. الساقيه باردة، اما ديال الطاقة ما شاء الله. شوفوا الماء دابا فوقت الزيتون ما كيبقاوش يسقيو الشجر، الماء كيبقى غير ضايع. صافي. شوف، شفتوا ها السياره، ولكن حنا راه غير حدا الدار، الماء ما بعيدش. صافي، يلا سوق اختي، سوق سوقي السيارة. هزي، عندك تقل بيهم. دابا حيت انت ما عرفتيش، هي كان خاصها دير البرويطه لهيها عاد تهز فيها. هي مشات دارتها هنا، هاي ولات تخويها. يلا الخدمة هذه.